أصدقائي وصديقاتي، نهاركم سعيد. في البداية عايزة أقول لكم ألف ألف مبروك لمنتخب مصر لحصوله أو إنه تأهل للدور ال16. افرحوا يا مصريين، الفرحة حلوة. المكان اللي قدامنا ده شارع فؤاد. طبعا كلنا عارفين إن شارع فؤاد أقدم شارع على مستوى العالم ومليان كنوز. النهاردة هوريكم كنز من كنوز شارع فؤاد. هندخل بين المحلين دول، الممر الصغير ده، في الآخر هنلاقي قصر زغيب زي ما انتوا شايفين كده. هو مدخل القصر أمام سينما أمير في شارع فؤاد، وصاحب السرايا دي اسمه ميشيل ديمتري زغيب، أو كانوا بيختصروا ويقولوا له الكونت دي زغيب. ومعنى كونت هنا يعني تعتبر بمقام الباشا يعني، أو يمكن أعلى شوية. وتم بناء القصر في عام 1877، طبعا بعد ما اشترى قطعة الأرض دي في عام 1870. واللي صمم القصر ده مهندس فرنساوي كان اسمه مارسيال جوردون، وصمم القصر على طراز عصر النهضة في أوروبا. طبعا قد إيه شايفين جمال المبنى. للأسف هو متهالك جدا جدا، ومن جوه السقف وقع. عايزة أقول لكم بقى حاجة مهمة قوي في الحتة دي. في المكان اللي أمامنا ده على طول حصل حدث تاريخي في مصر. كان أول ستات في بر مصر سفاحتين اتعدموا في المكان ده، في الحتة دي بالظبط زي ما وريتكم. والبدروم اللي هنا ده اتحول لسجن. شايفين هما ساندين المبنى بالحديد. المبنى متهالك جدا جدا، يعني أنا حزينة إن هو أشوف مبنى بالعظمة دي وبالفخامة دي، وإن هم يسيبوه يتهالك بالشكل ده بالحديد، ساندينه بالحديد. المكان اللي جنبه ده محل جاد بتاع الفول، يعني بيستخدم المكان هنا ده مدخل القصر. والباب هنا حقيقي أكتر من رائع، عليه رسومات وتحفة. الخشب بتاعه حلو جدا. هنا في ده مدخل للقصر، وكمان في مدخل تاني انا هصوره لكم. طبعا المدخل التاني بالرخام. طبعا الباب حلو قوي، انا وقفت اتفرج عليه فترة طويلة، وعليه الاتنين اللي فوق الملاك والرسومات الجميلة زي ما انتوا شايفين كده. حلو جدا جدا. امام الباب ده والساحة اللي قدامنا دي اللي اتعدم فيها ريا وسكينة. وفي عام 1931 بقى مدرسة فنون جميلة، وبعديها بشوية تحول في عام 1933 بقى مدرسة يوناني اسمها جيكاست. وبعد فترة كان في يعني بقى مدرسة اسمها العروة الوثقى، وغيروا اسمها دلوقتي مدرسة توشكا. هو كان أنا لما كنت هناك كان في ملحق جنب القصر على طول، دي اللي بيقولوا عليها مدرسة توشكا. القصر كان كبير جدا جدا، وكان ملحق بيه طبعا اسطبل، وكان فيه كمان ملعب تنس، وكان الجنينة بتاعته كبيرة جدا جدا. يعني كان واخد القصر دوت المبنى ده وملحق بالعمارات اللي جنبه. يعني العماير اللي جنب القصر دي كانت الجنينة بتاعة القصر على ما أعتقد. كان في شارع اسمه سان سابا جنبه، وكمان شارع واخد من صفية زغلول لحد شارع السلطان حسين. كانت كل دي الجناين، لكن دلوقتي بقت عماير. حاولت أصور السرايا من جميع الاتجاهات، يعني ده ممر من ورا
من الخلف صورتها، لكن المكان كله الحقيقة متهالك قوي ده. وحاولت اجيب يعني الكاميرا كده لحد فوق من جوه. عايزة اوريكم بقى كل المكان ده، الاريا دي كلها كانت الجنينة بتاعة القصر سانتا لوتشيا. والنادي كان في نادي هنا، نادي الشوام اللي هو النادي السوري، ومن هنا شارع سان سابا. كل ده كانت الجناين بتاعة القصر. هو كان كبير جدا جدا، لكن للأسف اتاخد واتعمل محلات واتعمل عماير. أكيد تكونوا يعني جمعتوا المكان كله اللي كان جناين واتعمل جزء منها محلات زي ما قلت لكم، مطعم سانتا لوتشيا، وكمان محل استريا، والنادي السوري، وكمان مسرح اسكندرية، وطبعا شارع سان سابا اللي هو فيه الكنيسة. كل ده كان الجنينة بتاعت القصر ده، قصر الكونت زوغي. رغم كل الإهمال اللي موجود، الشجر بيقول إن في حياة هنا. تعالوا بقى نشوف المدخل التاني للسرايا. زي ما قلت لكم في الأول إن في باب على شارع فؤاد، وهنا الباب من الخلف. المكان هنا زي ما احنا شايفين مدخل تاني. على فكرة الطلبة اللي كانوا موجودين والمدرسين كانوا بيحكوا ويتحاكوا عن جمال الأسقف اللي فوق وجمال القصر من الداخل، لكن طبعا هو متهالك جدا. وهنا في نادي صغير جدا للعلمانيين موجود في المكان ده، وكمان في مكتبة صغيرة، وفي كمان مكان للأطفال كيدز اريا. المكان الحقيقة قعدته لطيفة جدا، وكافيه. المكان حلو. وأتمنى إن المحتوى يعجبكم، وإلى اللقاء. ودايما دايما في حب اسكندرية نلتقي.